السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب حبايبي، مقطع عن كيف تنزل لعبة سلاحف النينجا من اليوتيوب. سهل سهل، بس تكتب تحميل لعبة سلاحف النينجا، تكبس على هيك، اشتروا على هذا، تكبس على هذا الرابط. okay، هي رابط هون، تكبس على هذا هون، تكبس على هيك وهيك. okay، انا بدي اقصه عشان احط الرابط. okay، وبعدين تتفرجوا، تفرجوا هون. بتحركوا شوية. okay، هذه كرتونية، هسه بتشوفوها. هيك الولد عامل هيك. يلا. يا okay، بعدين طلعوا ك story mode. كل لعب واحد، لا open هسه open L R Splinter هذا. هي مكتوب Splinter. شاركوا طلبت، خلونا ب like، subscribe إذا كنت مشترك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.